زقرم يوناتكي زقرم يوناتكي زقرم يوناتكي نعم مكوش تقبل نتعاملكم مسلمين كريستيان زلو كافتي زرحنا زكار لنا يبزح زبل هذا سلاي دمسي لكن ذا سوري ستطول منكم أسلازي قدعنا قدع حادنا أنت زي كيلو كم زان خدا زلنا أموتنا كمان سامع عيلنا أموتنا يتراد لنا أموتنا يتراد لنا بالله ونتنا كراد عين خلنا سلازي نوي ججف ترير زخانة قال سراس بين المالتي خمسة دقائق أنا زي بتعب سكيفني أنا بحكي بذكر العالم كلكم إذا سبيتي زي أنا رب الحمد لله كم زخماني بزحت يوم هي وتا خمس نبرة زي فلتو أبز جبرنا أنا كلته أنا قصقاسكن كله إرتراوي بسيحو زبل أمناتي نيرنا سلازي زبط هذه كغصب بالنا عينو الناس بزح جزية تزرارينا لبيرنا ولا أنت بزيح الناسي توم كل جزية نرخل زبلنا ساب دقس الحكم ولا من عيننا تزرارينا لبيرنا تزقر مفهوم للأسف حد عين تزبخ كب عين يستدفع النيرو بزخوني دقيمنا توم مئنتي زهاجة زي عازي تصورو ربي الحمد لله من السماء وارثهم بس أقول لك أنه سماوي من استيرته أنت يصبح كاب هذا السماوي شن تراي مكسرنا الزحازة أيقون عنده بيوتهم زحافو كابعين تخبرهم زي لتم بيوتهم زلوا خنبروا لازم كل مريت حزي زلوا مالتي سلازي كابزنس عاصمي مالتي كنزكر همان يبلنا منغستي وسماوي منغستي إرترا نزن ودخل نزن كقبلنا نسبت لنا في العمل لنا مالتي حدنا ندلج ثم بحوارنا يرى حوار بحال كأنس زلنا بإنديفيدوال بتمثل زودا بدا يكون لنا حوار ربحان كأنس كسب زلنا بحوار تراينا هم قد مزلنا أرزقني يقول بداي بحوارنا هم قد مزلنا سلذي حاضنتنا وحسنا نزز خير زلوا يأكل زبلون ترى دارينا كما يجرنا بحدهم قدرنا نخل من قدي حجين لومي أوانو لومي أستنتين كازم برلوان يكون لومي أنا قسم كابل هيك تدخل الأوان سلسقولي مو أي العمق إذا تمزي ساعات وني أخذ الناس لزر فرق ساعات تريفاتنا أزور فرق ساعات توم تزارون إن شاء الله حسر ربكم خافنا وتريفاتنا الله ودينا أيانا كزارين فدل زبشت ولا عندما تقول تزارب الجبريم لا يسرح حسد هذا كذاتات سمع كله العيبه بعدين حدا بعد يكون أنا بس سأتي زارم نيرة الآن نعيم المرير النيزي جمال هذا سي حد عينات مس وعدو حرميات زارم ساينا أجي بلو نيرة بقام قطرح مقالة بمسألة نيرو أجي ولا بكومينيتي درجة
እንዳተባለ ለመንጽፍ ስለዚህ ታዩ ንቅድሜና ዘሎ ጊዜ ክሰብሎም ዘለናዮ ንምክታ ያለና ታሪክና ብዙሕ ቃንዛታት ዘለዎ እዩ እቲ ቃንዛታት ከዓ በበይኒ ኣብቲ ቃንዛ ኣሎ ዘብዚ ዘሎ ቃንዛ ዘብዚ ዘሎ ቃንዛ ኣይቅምዘወር ትዝመርር ስለዚ እቲ ብዙሕ ዘሎ ቃንዛታት ሓቢሩ ቅንዘወሉ ዝኽእል ኤርትራውነት ሳብ ሕጂ ተሰርዐን ሕጂ እውን ተስፋ ዝህብ ደረጃ ኣየሎም ልልኣሰፍ ተስፋ ዝህብ ደረጃ ኣየሎም ስለዚ ኣነ ኣብ ሓደ ኣቂባስ እንታይ ኢለ ነይረ ወላ ከምዚ ሕጂ ዘለናያ ትግርኛ ዝዛረብ ጥራሕ ኣሎ ዋላ ነቲ ብሓሳብ ክንዝክርሲ እቲ ቋንቋ ስቑኢሉ ዝዘረብ እንታይ እዩ ዋዛረብ ነይሩ ዓረብኛ ክሰምዕ ክእል ነይረ ኢሉ ኣብ ካልኣይ ተኣኺባ 3-4 መፅእ ክእሉ 5 መፅእ ክእሉ ከምኡ ዳግምና ሓቢርና ክንህሉ የኽእለና ነይሩ ኣነታ ንድሕሪት ጀብሃት ትጥቀስ ነይራ ምስኣቱ ቁዋ ጥራሕ ኣይኮንኩን እቲ ኤርትራውነታ ስማዕኒ ነይሩ ዘኽብሮ ዝነበርኩ ከይተሰለፍኩ ከለወ እቲ ኤርትራውነታ ክስለፍ ገይርኒ ድሕሪ ቀዳማይ ሃገራዊ ጉባኤ ስለተሰለፍኩ መደባት ናይ ሃገራዊ ጉባኤ ኣብቲ ግዜ እቲ ዝነበሩ እውን ንዓይ ዝመስሉ ቃል ዕላም ክገብር ኣይደልን ዋላ ብከምኡ ሕልናይ ብከምኡ ኣይከይድኒ ግን ንዓይ ዝመስሉ ክብል ከለኹስ ክርስቲያን ነይሮሞ በዓል ክስቶ ክበስቶት ነይሮሞ ክበሃል ከሎ ብፍላይ ቅድም ኢሎም ሳውን ኣቅዲሙ ካብቶም ቀዳሞት እንተነበረ እንደገና በቲ ሃይማኖት ካልእ ምስጋግ ወይ ንፅፃር ስለ ዝፈጥረልካ ኣብኡ እውን ሕቶ ስለ ዝህልዎ ዝተረፈ እንታይ እዩ ታተይሉ እዩ መስለና ነይሩ ኣብ ጀብሃ ከለኹ ታተ ዝበልና መስለና ነይሩ ኣብ መወዳእታ ግን እዚ ሳላሕ ምዝራብ ዝኸልኦ ቃንዛ ሰሪዕና ኢና ተፈላለና እቲ ቃንዛ እቲ ኣብ ሕድሕድካ ዝውዳእ ኣይነበረን ከይሰፍሕ ገር ቆጢምካዮ ምክንያቱ ዝፈጥረልካ ፋይዳ ስለ ዘይብሉ ክትብለሉ ዘይኮነ ቃንዛ ከመይ ኢሉ ይረግእ ሓስብ ዝግባአና እዩ ዝበሃልሎ ሕድሕድካ ናእሽቱ ጉጅማት ኩሉ ግዜ ዘሎ እዩ ብሓሳብ ኣለና ብሓሳብ ሕጂ ኣዳና ክንዲ ዝኸውን ክመድሮ ከሎ ኣይስማዕኒ ብሰራሓ ኣይስማዕኒ ምክንያቱ ክንደይ መረት እሱም ተሳተፉ ክንደይ ቃንዛታት ሓሊፍ እዩ ከመይ ጌርና ኢና ንወፆ ከመይ ገይሩ ኤርትራ ዝኸውን ህዝቢ እዚ ንዓይ ምናልባት ኣነ ግዜ መዲን ነይረ እኽእል ከዓ እየ ማለት ኣትሊስት ካድር ነይረ ሳተፍ ክእል ነይረ ኣብ ኩሉ ዝኸይድ ምንቅስቃሳት ግን ድሕሪት እየ ከምዚ ፕሮፋይልካ ድሕሪት ምምላስ ኣብ ከምኡ እየ ተዋሒጥ ፀንዐ ወልሕጂ እውን እንታይ ክገበር ይኽእል እዚ ዘሎ ሕጅስ ወይ ታሪኻ ዝስራሕ ነገር የልዎ ግን
رخيمك سلازي كحسرونكم أنزل زلوا زي صالح كي نقول له أنا أنظر الناس الملأ زهروا كندو أول أبسي كقصير كافتا كتي ودو زي تغير كأنزاتات ببوتو تزجددن بقى زي كأنزاتات زي حوارنا كنقبلون تقينا طلعنا بذا حتى مثالي هاي زي ديمقراطياوي الديمقراطياوي لوتي بقداينا يكون ما خسرني مخالو مغنيات كوينو بقى كعسواه تحري تفوضوا هنكو تاي نشتو مثل نمولو إيرترا تنكف نقر سو هزبين هنكون والآن شما بالله إلوني أبزعوا كله معبيا شما بالله خميت وسي تخكل زارب كشي تخكل كيدي مسيوت زدافع لو يرلونكم أبي أترايلو أب سددنا يلو مغنياتو بزح زرحة منفس قالو مواصل تقول نقدر نتلياقن نتايا كنتي أوياتا أفسيسكا كنتي سبوء زميركا تملس نقراي هونت عايز مرة نتليو زقمزوان نتليو مغنياتو ووتيو تخكل تزريبلو حبيرنا كنكم زول نتابع زي قبل نتيجة ميرنا تخينا مينا زلون نزمن سيات كانت أساس لون حبيرنا بتخكل مرآلو أنا انتخينا زودلكو ووتسيت حدا يفراوي كنا سحز رأنا يرلو والبكارو وندا تعلمين دا تتسنح نورا قوتا مترابع نقلبل سازي زعك عبيتي عنو أو اشتدجوها كابتو مكرنا كنت الصالح سازي تقنزو معك كان ذاتات تشكينا تراح بسبوق زرابا سازي ودا كنا أطول مفتحي كنا قادلون مغانزا بتراحكي ودا لا ولاداتنا نظام دكنا كودا له مو هذا الخونو حزب الخونو تم الحسن تاين تركم قام تبلتسن سازي بالمغنياتي كان زادات كاتوس فزادينا عرفات المغنيات كوين نالو كالفيديو محلاف هاي كونن تزحلفتو عنزها كبزي جمال زولي أنا يتراني راي سبحي إفرام الله من بارن إفرام دي تصبحون نغراتي سازين تايو كساكن دزي الموسيقى حيثو رهيبة من تأشبي كلاي خلزات موتنا يعني حيثو رهيبة من قصة تغير إفتراس كحلف ستي حمد بسحوات رهيبة سخونا من قصة سماية وارسل نتوسطرا صنعتي هالبوم معنا كان زاتنا من المجلس يقولون تبعات أخونا كرار عواتي تفضل صلاح. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. حقا فانية هذه الدنيا حين يباغتك مثل هذا الرحيل، رحيل الوالدة عشة كما كانت على لساننا ونحن صغار، وهي عائشة في إطار فصحى اللغة واللغة الفصيحة، ولكن نعرفها ماما أو خالتي عشة. أنا حقيقة يعني أنا الأخ الأصغر لكرار حامد إدريس عواتي، بل صديقه هو أخي الأكبر أحمد علي أحمد. فيشرفني جدا أن أحضر هذا التأبين، ولكن يحزنني جدا أيضا أن يكون هذا التأبين خارج ديار الوطن. هذا التأبين يجمع صورة كبيرة ونحن صغار في حضور السيدة الأولى للثورة الإريترية، المناضلة، الأمة الثابرة الصبورة الثائرة الفقيدة عائشة عثمان. حقيقة ونحن صغار، وأنا أوفركم حظنا اليوم لأتلو لكم هذا أو هذه الصورة، والصورة لا تتلى إنما في لغة قد ترسم. فأنا أوفركم حظا إذ كنا صغار وكنا في مدينة كسل، وكنا تحت رحمة أمهات والمناضلين وزوجات الشهداء. كانت زوجة الشهيد أحمد علي ولله، وما أدراك ما الشهيد أحمد علي ولله. كانت زوجة الشهيد عمر إزاز، وما أدراك الشهيد عمر إزاز. كانت زوجة الشهيد إدريس حاج، إدريس محمود حاج، وما أدراك ما الشهيد إدريس حاج، محمد إدريس حاج. وكانت زوجة الشهيد طاهر سالم، وما أدراك ما الشهيد طاهر سالم. كانت زوجة الشهيد خليفة أبا سوير، وما أدراك الشهيد خليفة أبا سوير. وكانت زوجة الشهيد جنجر، وما أدراك ما الشهيد جنجر. وأيضا كانت أمنا زوجة المناضل وقتها والأب المرحوم محمد عابة، وما أدراك المقاتل المناضل الشهم محمد عافة. كنت صغيرا وأتذكر حين ذهبت مع الوالدة طول الله في عمره مع زوجة الشهيد محمد إدريس حاج الوالدة حليمة خليفة. ذهبنا في زيارة إلى الوالدة عائشة، وأتذكر حينها المحطة في كسل كانت محطة فرافيش. ذهبنا وكانت معنا للأسف الشديد، واعذروني نسيتها، ولكن هي الأستاذة
الجليلة مربية الأجيال فاطمة إدريس عثمان أبر، وأيضا أختها كوثر عثمان إدريس أبر، هم كانوا في مسابقة أمهات أيضا. فكانت مريم شقيقة الدكتور كرار وآمنة. حقيقة ذكرت دور المرأة ودور الأم زوجة الشهيد، ولكن ربما سيختلف كثيرا حتى مع أصحاب اللغة والفقه. سميتوها أم كرار بالرجل، ولكن البكر لم يكن كرار، إنما كانت بنت. ولذلك من أجل هذه المرأة العظيمة يستوجب أن نسميها باسم آمنة، أم آمنة، بعد الإذن من أخي الأكبر كرار إدريس عواتي. لماذا أم كرار؟ لماذا لم تكن أم آمنة؟ بمقدار المرأة في حد ذاتها. كانت امرأة شهمة كريمة حنونة. نعم، أعتقد لم يروق لها المكان، لم تروق لها تلك المدينة الحنينة كسر، وكان حنانها أكبر، حنانها بلفظ الشهيد. فأتذكر أنا والوالدة وأيضا زوجة الشهيد أم صالح الشهيد ولده، اذكر الله. والدة العزيزة الزهراء ذهبنا نستودع الوالدة عائشة وهي تعود إلى أرض الوطن. وأتذكر كهذا اليوم كانت أيضا معنا أم عزيزة نسيت أن أذكرها، وهي والدتي أسماء زوجة الشهيد عمر ناصر شوم. وكانت معنا أيضا نسيت أن أذكرها أيضا لأنها التحقت في الآونة الأخيرة إلى كسر زوجة الشهيد عبد حجي والدتي سعيدة. ذهبنا وأتذكر الآن ذاكرتي تخبرني بأنها كانت زيارة نودع فيها الوالدة عائشة وهي تعود إلى أرض الوطن. فيا أم آمنة، مهما طال الحزن وليل التعذيب، مهما فعلوا بالتاريخ والأفراح، يوماه أنت حبيبة أنت حبيب. يوماه لم يقتلوا الثورة ولم يخلقوا الجبهة وهي تجري في شريان. هذه الدولة لا تشبهنا، هذه الدولة لا تشبهنا. وإن قلت لكم أحفاد وأبناء الشهداء الذين خرجوا واللاتي خرجنا من رحم أمهات المناضلين والمقاتلين وزوجات الشهداء، جميعهم خارج أرض الوطن، أبناء وبنات كل الآباء والأمهات اللاتي ذكرت أسمائهم، كلنا خارج أرض الوطن.
تخيلوا معي أبناء المقاتلين والمناضلين وقتها أيضا أسرة الوالد أحسبه شهيدا المرحوم عثمان حجال، الوالد الشهيد أحسبه أيضا قندفل، الوالد الشهيد أحسبه كذلك أيضا عمر دامر. هؤلاء أبنائهم وبناتهم كلهم خارج الوطن في زمن التحرير والاستقلال. تخيلوا معي، أهذه الدولة تشبهنا؟ لو كان هذه الدولة تشبهنا اليوم لنكس العلم الإريتري في السفارة الإريترية في وفاة فقد هذه الوالدة سيدة الثورة. هذا الدولة ما بتشبهنا يا شباب، يا شابات، يا اخوات، يا اخوان، يا اخوان. الدولة دي ما بتشبهنا صراحة، ما بتشبهنا. السفارة كانت هي اللي كانت المفروض تستدعي التابعين. السفارة كان المفروض تفتح كتاب للناس، كتاب عزاء. لم يحدث ذلك، ولكن هذه المأساة نحن اشتركنا فيها، لست النظام بمفرده. كان حزن شديد حينما ذكر الأخ جمال وهو يقول: ما كنت أدري أن زوجة الشهيد السيدة الأولى للثورة الإريترية كانت على قيد الحياة. تخيل. والآن هذه القاعة نبضها فقط بأبناء الشهداء والمناضلين وأحفاد المقاتلين فقط، للأسف الشديد. إخوتي، ذكرت أختي خديجة مسألة مهمة جدا، وهي تشارك في العزاء. نحن أيضا أصبحنا لا نشبه الثورة الإريترية، ولا نشبه المقاومة الإريترية، ولا نشبه الفداء الإريتري. في كل ساعة نأتي ونؤبن. هذه الدولة لا تشبهنا ولا نحن نشبه أنفسنا، فلنستيقظ. الشهيد سيد عربانكيل دفن خارج الأرض. القائد أحمد محمد ناصر دفن خارج أرض الوطن. الشهيد البطل عبد الله إدريس خارج الوطن. الشهيد البطل عثمان سبي خارج الوطن. الشهيد علي برحته بالأمس القريب خارج الوطن. الشهيد عمر برج خارج الوطن. الشهيد دكتور هبتي خارج الوطن. الشهيد بياني خارج الوطن، وهكذا. هذه الدولة لا تشبهنا. فبالتالي يا أخوان، هذا التأبين هو جلد لنا، في نفس الوقت هو فعلا إعطاء حق بسيط جدا لا يكافئ هذه السيدة الأولى، سيدة الثورة، لا يكافئها، ولكن هذا حالنا. فدعوتي وأكررها إخوتي، هذا التعدد السياسي الزائف لا يشبهنا. فلنتعدد حين نكمل مشروع جبهة التحرير الإريترية، المشروع الوطني دفعت ثمنه هذه السيدة الأولى والأمهات المناضلين المقاتلين المقاتلات المناضلات. فلذلك هذا التعدد يجب أن نتركه جانبا، فلنتعدد حينما نكمل مشروعنا الوطني، مشروع جبهة التحرير الإريترية هناك في الوطن. نتعدد ثم نختار دوائرنا الانتخابية. أنا وإن كنت ولدت في بركة، ولكن إذا أبد الله في الآجال سأسقط في الدائرة الانتخابية كعضو.
طبيعي. ليس ذلك، سأسقط أيضا في مصور، في عصب، في أسمرة، طبيعي. إذن تعددنا نتركه لما بعد التغيير. أرجوكم إخوة الكرام، كلكم أبناء جبهة التحرير الإريترية، كلكم أبناء جبهة التحرير الإريترية، وكلكم كنتم خلف هذا المشروع الوطني، وكلكم خرجتوا لهدف واحد، لحرية، لكرامة الإنسان الإريتري وتحرير الأرض الإريترية. كرامة الإنسان الإريتري في خطر. لم يكن لنا كرامة إلى الآن، لم يكن للإنسان الإريتري حرية إلى الآن. هذا التعبير فليجلدنا. إخوة الكرام، يؤسفني أن هذه القاعة، ولكن أيضا أتشرف لأنكم أنتم فيكم نبض حي. لماذا؟ لأنكم أبناء جبهة التحرير الإريترية. فأتركوا كل فرقة جانبا، تعالوا توحدوا. ثم حينما نسمع بأن المناظر الفلاني لقد لبى قضاء الله في جلوج، إذا كان أكملنا مشروعنا الوطني ونحن في إريتريا، كل الطرق حينها تؤدي إلى جلوج. يؤسفني أن شقيقي وأخي الأكبر كرار حامد إدريس عواتي ما يدفنون. في كتار مروا بنفس الظروف. كنا نتمنى في حضور خيمة ما قمنا وتعلمنا نشيل الفاتحة ويشيلوا لنا الفاتحة في كل عزيز وعزيزة فقدناها، لكن هذا حالنا. نحن مشتركين في هذا الحال. النسبة بيننا وبين النظام قد ترتفع، لكن لنا نسبة في هذا الحال، لنا نسبة في هذا الحال. نعم لا تكافئ نسبة النظام، ولكن استيقظوا أصلا. كلنا أبناء مشروع وطني واحد، كلنا أبناء وطن واحد، كلنا أبناء هدف واحد من أجل كرامة وحرية الإنسان. الإنسان الإريتري فقط إنسان وكفى. فلذلك آسف، ربما كنت قليل قلبي شيئا، ولكن هو حزني أن أستودع من لندن في كلماتي قد تكون فيها كثير من النفاق. والدتي العزيزة عائشة يعني أمهاتنا اللي ذكرت أساميهم الله يرحمهم، والحية فيهم الله يديها طول العمر. اخوتي واخواتي الكرام، الاستاذ حسين محمد علي. السلام عليكم. صراحة أنا ما أقدر أعبر أو أعمل إنشاء زي الآخرين اللي لهم خلفية في الأشياء هذه. كل ما في الأمر فعلا هذا الحفل معناه بيحسسك إنه نحن لازلنا نعتبر مهمشين. وبالذات أنا تأثرت والله عندما ألقى الأستاذ إدريس إنه المرحومة السيدة عائشة رحمة الله عليها كانت في داخل إريتريا وفي نفس المنطقة اللي كان فيها زوجها، وما أشر أي تأشير إنه هي أكرمت من الدولة، لأن الدولة هذه ما كانت حتكون
لولا نضالات هذه المرأة وأمثالها وزوجها وزملائه في النضال، فصراحة أنا حسيت بألم في داخلي وما أستطيع أن أعبر أكثر من هذه الكلمة، إنه نحن مش مظلومين، نحن مش مضطهدين، نحن اللي ظلمنا أنفسنا، نحن اللي لازمنا قاعد نضطهد نفسنا وأهالينا، إنه نحن إذا ما نوحد صفوفنا بأي أسلوب كان كما ذكر ابننا صلاح، إذا ما وحدنا صفنا وتركنا الأنين والبكاء والمعاناة، علما بأن أنا برضو كنت أبكي في الأنشودة الجديدة اللي عملتها، لأنه كلنا كبيرنا وصغيرنا أصبحنا نبكي في ماضينا وحاضرنا، فأرجو نترك كل الأشياء الخلافية إلى جنب ونوحد صفوفنا، والمستقبل قادم ونحن نستطيع أن نعمل. دائما نذكر أنفسنا أن نحن عندنا استطاعة وعندنا مقدرة أن نعمل. وشكرا جزيلا، وكلما عايز أقول اللهم يا رب اغفر لها وارحمها وتجاوز عن خطاياها وادخلها فسيح جناتك مع جميع إخواننا الشهداء، والسلام عليكم ورحمة الله. أخونا كرار عواتك، تفضل صلاح. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. حقا فانية هذه الدنيا حين يباغتك مثل هذا الرحيل، رحيل الوالدة عشة كما كانت على لساننا ونحن صغار، وهي عائشة في إطار فصحى اللغة واللغة الفصيحة، ولكن نعرفها ماما أو خالتي عشة. أنا حقيقة يعني أنا الأخ الأصغر لكرار حامد إدريس عواتي، بل صديقه هو أخي الأكبر أحمد علي أحمد. فيشرفني جدا أن أحضر هذا التأبين، ولكن يحزنني جدا أيضا أن يكون هذا التأبين خارج ديار الوطن. هذا التأبين يجمع صورة كبيرة ونحن صغار في حضور السيدة الأولى للثورة الإريترية، المناضلة، الأمة الثابرة الصبورة الثائرة الفقيدة عائشة عثمان. حقيقة ونحن صغار، وأنا أوفركم حظنا اليوم لأتلو لكم هذا أو هذه الصورة، والصورة لا تتلى إنما في لغة قد ترسم. فأنا أوفركم حظا إذ كنا صغار وكنا في مدينة كسلة، وكنا تحت رحمة أمهات والمناضلين وزوجات الشهداء. كانت
زوجة الشهيد أحمد علي وللو. وما أدراك ما الشهيد أحمد علي وللو؟ كانت زوجة الشهيد عمر إزاز. وما أدراك الشهيد عمر إزاز؟ كانت زوجة الشهيد إدريس محمود حاج. وما أدراك ما الشهيد إدريس حاج؟ محمد إدريس حاج. وكانت زوجة الشهيد طاهر سالم. وما أدراك ما الشهيد طاهر سالم؟ كانت زوجة الشهيد خليفة أبا سبير. وما أدراك الشهيد خليفة أبا سبير؟ وكانت زوجة الشهيد جنجر. وما أدراك ما الشهيد جنجر؟ وأيضا كانت أمنا زوجة المناضل وقتها والأب المرحوم محمد عابة. وما أدراك المقاتل المناضل الشهم محمد عافة. كنت صغيرا وأتذكر حين ذهبت مع الوالدة طول الله في عمره مع زوجة الشهيد محمد إدريس حاج الوالدة حليمة خليفة. ذهبنا في زيارة إلى الوالدة عائشة. وأتذكر حينها المحطة في كسلة كانت محطة فرافيش. ذهبنا وكانت معنا للأسف الشديد واعذروني نسيتها، ولكن هي الأستاذة الجليلة مربية الأجيال فاطمة إدريس عثمان أبر. وأيضا أختها كوثر عثمان إدريس أبر. هم كانوا في مسابقة أمهات أيضا. فكانت مريم شقيقة الدكتور كرار وآمنة. حقيقة ذكرت دور المرأة ودور الأم زوجة الشهيد، ولكن ربما سيختلف كثيرا حتى مع أصحاب اللغة والفقه. سميتوها أم كرار بالرجل، ولكن البكر لم يكن كرار، إنما كانت بنت. ولذلك من أجل هذه المرأة العظيمة يستوجب أن نسميها باسم آمنة، أم آمنة. بعد الإذن من أخي الأكبر كرار إدريس عواتي. لماذا أم كرار؟ لماذا لم تكن أم آمنة؟ بمقدار المرأة في حد ذاتها. كانت امرأة شهمة كريمة حنونة. نعم، أعتقد لم يروغ لها المكان، لم تروغ لها تلك المدينة الحنينة كسر، وكان حنانها أكبر، حنانها بلفظ الشهيد. فأتذكر أنا والوالدة وأيضا زوجة الشهيد أم صالح الشهيد وللو، اذكر الله. والدة العزيزة الزهراء. ذهبنا نستودع الوالدة عائشة وهي تعود إلى أرض الوطن،
وأتذكر كهذا اليوم كانت أيضا معنا أم عزيزة نسيت أن أذكرها، وهي والدتي أسماء زوجة الشهيد عمر ناصر شوم. وكانت معنا أيضا نسيت أن أذكرها أيضا لأنها التحقت في الآونة الأخيرة إلى كسر زوجة الشهيد عبد عجي والدتي سعيدة. ذهبنا وأتذكر الآن ذاكرتي تخبرني بأنها كانت زيارة نودع فيها الوالدة عائشة وهي تعود إلى أرض الوطن. فيا أم آمنة، مهما طال الحزن وليل التعذيب، مهما فعلوا بالتاريخ والأفراح، يوماه أنت حبيبة أنت حبيب. يوماه لم يقتلوا الثورة ولم يخنقوا الجبهة وهي تجري في شريان. هذه الدولة لا تشبهنا، هذه الدولة لا تشبهنا. وإن قلت لكم أحفاد وأبناء الشهداء الذين خرجوا واللاتي خرجنا من رحم أمهات المناضلين والمقاتلين وزوجات الشهداء، جميعهم خارج أرض الوطن، أبناء وبنات، كل الآباء والأمهات التي ذكرت أسمائهم، كلنا خارج أرض الوطن. تخيلوا معي أبناء المقاتلين والمناضلين وقتها أيضا، أسرة الوالد أحسبه شهيدا المرحوم عثمان حجال، الوالد الشهيد أحسبه أيضا قندفل، الوالد الشهيد أحسبه كذلك أيضا عمر دامر. هؤلاء أبنائهم وبناتهم كلهم خارج الوطن في زمن التحرير والاستقلال. تخيلوا معي، أهذه الدولة تشبهنا؟ لو كان هذه الدولة تشبهنا اليوم لنكس العلم الإريتري في السفارة الإريترية في وفاة فقد هذه الوالدة سيدة الثورة. هذا الدولة ما بتشبهنا يا شباب، يا شابات، يا اخوات، يا اخوان، يا اخوان. الدولة دي ما بتشبهنا، صراحة ما تشبهنا. السفارة كانت المفروض تستدعي التأبيني. السفارة كان المفروض تفتح كتاب للناس، كتاب عزاء. لم يحدث ذلك، ولكن هذه المأساة نحن اشتركنا فيها، لست النظام بمفرده. كان حزن شديد حينما ذكر الأخ جمال وهو يقول: ما كنت أدري أن زوجة الشهيد السيدة الأولى للثورة الإريترية كانت على قيد الحياة. تخيل. والآن هذه القاعة نبضها فقط بأبناء الشهداء والمناضلين وأحفاد المقاتلين فقط، للأسف الشديد. إخوتي، ذكرت أختي خديجة مسألة مهمة جدا، وهي تشارك في العزاء. نحن أيضا أصبحنا لا نشبه الثورة الإريترية، ولا نشبه المقاومة الإريترية، ولا نشبه الفداء الإريتري. في كل ساعة نأتي ونؤبن. هذه الدولة لا تشبهنا ولا نحن نشبه أنفسنا، فلنستيقظ
الشهيد سيد عربانكيل دفن خارج الأرض. القائد أحمد محمد ناصر دفن خارج أرض الوطن. الشهيد البطل عبد الله إدريس خارج الوطن. الشهيد البطل عثمان سبي خارج الوطن. الشهيد علي برحته بالأمس القريب خارج الوطن. الشهيد عمر برج خارج الوطن. الشهيد دكتور هبتي خارج الوطن. الشهيد بنياني خارج الوطن، وهكذا. هذه الدولة لا تشبعنا. فبالتالي يا اخوان هذا التابين هو جلد لنا، في نفس الوقت هو فعلا اعطاء حق بسيط جدا لا يكافئ هذه السيدة الأولى سيدة الثورة، لا يكافئها، ولكن هذا حالنا. فدعوتي أكررها إخوتي، هذا التعدد السياسي الزائف لا يشبهنا. فلنتعدد حين نكمل مشروع جبهة التحرير الإريترية، المشروع الوطني دفعت ثمنه هذه السيدة الأولى والأمهات المناضلين المقاتلين المناضلات. فلذلك هذا التعدد يجب أن نتركه جانبا، فلنتعدد حينما نكمل مشروعنا الوطني، مشروع جبهة التحرير الإريترية هناك في الوطن. نتعدد ثم نختار دوائرنا الانتخابية. أنا وإن كنت ولدت في بركة، ولكن إذا أبد الله في الآجال سأسقط في الدائرة الانتخابية كهردات. طبيعي. ليس ذلك، سأسقط أيضا في مصور، في عصر، في أسمرة. طبيعي. إذن تعددنا نتركه لما بعد التغيير. أرجوكم إخوة الكرام، كلكم أبناء جبهة التحرير الإريترية، كلكم أبناء جبهة التحرير الإريترية، وكلكم كنتم خلف هذا المشروع الوطني، وكلكم خرجتوا لهدف واحد، لحرية، لكرامة الإنسان الإريتري وتحرير الأرض الإريترية. كرامة الإنسان الإريتري في خطر. لم يكن لنا كرامة إلى الآن، لم يكن للإنسان الإريتري حرية إلى الآن. هذا التأبين فلجلدنا. إخوة الكرام، يؤسفني أن هذه القاعة، ولكن أيضا أتشرف لأنكم أنتم فيكم نبض حي. لماذا؟ لأنكم أبناء جبهة التحرير الإريترية. فأترك كل فرقة جانبا، تعالوا توحدوا. ثم حينما نسمع بأن المناضل الفلاني لقد لبى غضاء الله في جلوج، إذا كان أكملنا مشروعنا الوطني ونحن في إريتريا، كل الطرق حينها تؤدي إلى جلوج. يؤسفني أن شقيقي وأخي الأكبر كرار حامد إدريس عواتي ما يدفنون. في كتار مروا بنفس الظروف. كنا نتمنى في حضور خيمة ما قمنا وتعلمنا نشيل الفاتحة ويشيلوا لنا الفاتحة في كل عزيز، وعزيزة فقدناها. لكن هذا حالنا، نحن مشتركين في هذا الحال. النسبة بيننا وبين النظام قد ترتفع، لكن لنا نسبة في هذا الحال، لنا نسبة في هذا الحال. نعم لا تكافئ نسبة النظام، ولكن استيقظوا أصلا كلنا أبناء مشروع وطني واحد
كلنا أبناء وطن واحد، كلنا أبناء هدف واحد من أجل كرامة وحرية الإنسان الإريتري فقط إنسان كفى. فلذلك آسف ربما كنت قليل قلبي شيئا، ولكن هو حزني أن أستودع من لندن في كلماتي قد تكون فيها كثير من النفاق والدتي العزيزة عائشة يعني أمهاتنا اللي ذكرت أساميهم الله يرحمهم والحي فيهم الله يديها طول العمر. السلام عليكم. اخوتي واخواتي الكرام، الاستاذ حسين محمد علي. السلام عليكم. صراحة أنا ما أقدر أعبر أو أعمل إنشاء زي الآخرين اللي لهم خلفية في الأشياء هذه. كل ما في الأمر فعلا هذا الحفل معناه بيحسسك إنه نحن لازلنا نعتبر مهمشين. وبالذات أنا تأثرت والله عندما ألقى الأستاذ إدريس إنه المرحومة السيدة عائشة رحمة الله عليها كانت في داخل إريتريا وفي نفس المنطقة اللي كان فيها زوجها، وما أشر أي تأشير إنه هي أكرمت من الدولة، لأن الدولة هذه ما كانت حتكون لولا نضالات هذه المرأة وأمثالها وزوجها وزملائه في النضال. فصراحة أنا حسيت بألم في داخلي وما أستطيع أن أعبر أكثر من هذه الكلمة، إنه نحن مش مظلومين، نحن مش مضطهدين، نحن اللي ظلمنا أنفسنا، نحن اللي لازلنا قاعد نضطهد نفسنا وأهالينا. إنه نحن إذا ما نوحد صفوفنا بأي أسلوب كان كما ذكر ابننا صلاح، إذا ما وحدنا صفنا وتركنا الأنين والبكاء والمعاناة، علما بأن أنا برضو كنت أبكي في الأنشودة الجديدة اللي عملتها، لأنه كلنا كبيرنا وصغيرنا أصبحنا نبكي في ماضينا وحاضرنا. فأرجو نترك كل الأشياء الخلافية إلى جنب ونوحد صفوفنا، والمستقبل قادم ونحن نستطيع أن نعمل. دائما نذكر أنفسنا إن نحن عندنا استطاعة وعندنا مقدرة أن نعمل. وشكرا جزيلا، وكلما عايز أقول اللهم يا رب اغفر لها وارحمها وتجاوز عن خطاياها وادخلها فسيح جناتك مع جميع إخواننا الشهداء، والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا خالد. سلام كبرات حسن أحواتن يقرني لنا زعل نتابعوني. بمجمّرة بموت كوانا استفري عدينا وزرو عائشة عثمان إدريس ربي يرحمنا، أبجنا دم ربي قبلنا إيمان صبرا نمومنا سبرابت. بزعبا دينا عائشة عثمان إدريس كمتي زبز حزب إرترا أدل زي رخبة أنا ونكرخبانن كفت أن تي كله زحلفه
شجرات يكون قلسي كابن سمع الدلار خلقون جن لهم بمخنيات إذا كبرت أدينا حنتي كابتن بقدمين أشحت أمر سرحة برا وقالسي منتي كالي كتعمون كرهون كذا عالم كمش معاز مخطان بموت أبستفلالي وأنا كذا عالم زي عاز حلفة ندهر مماتا مذكر درب حزمي سمعني مخنياتو حدثت بهوتو كله اتي زقبرو قمنا غير بفلاي نسب حرب حزبي إن زكاية قالسي أكن لي ذكر دحر مريت مسافرة مبربار واغاز اللو أكونا قن انتاخ مقبر إذا قبل كاللغو أب إفتراح حق أنيا هقراوي سرعة نتزبلو نخمزي أن كبرت أدينا عشاء زي أمسلان كالوت أبنتاويان لك أنستيون فولي كبرنا خبرة بمهات نمتعي ولدي هي وتمرتي زخو النجر كوهلل متخالني زخونا يكون سلطن حبرتسب كاب تاريخو تماهيرو متعي حبرتسبن الدلات كبرتات حضرن أكيو بهر زخونا أدماس يتحزون انتخونا الإلترا دحرنس عنت سلطان زقبت ديكتاتورياوي مافيا سرعت تتبايون نجر بجكا عنواتن برساتن مهنات ان محداسن بحلو سلازي كونه حزبنا تثبيت كهلو ايخالن اتزحزن جنا متكاتا نايزي ملكاوي سرعت إنا نبل حيلتات نمثل ودسب طابقنا نبل أبز مدايز زقبرنا يوزي دحسس هاقراو الأبركتو يترف بحسب أب أجندانا زي اللوس لزخوانه كل جزء تاريخاً مويانا يتقالستي والكسبات يكون بحفشو هزبنا زقونا صفو أدنقط قد في التاريخ إنها ساسة كخير زتقبرتا ببسو يلم كبهال يكار بنقحات ديو بزي نقحات بزي قدس لمود بهل إرتراويان كوينو بوزح تاريخ بنينو تعرف نرئ لنا كما كله معبالة زركب حبرتسب دك عنستيو درب قالسي تتاويراني إذا كعوات مخوين دما بتكابو زوهاب زي كونه بقالسان كرلاغت زلوي قنا أمسر حقر مهنات بزحات أرأوانن بزوا حدا وطاري ويوابا نمثل سال كلهم الديمقراطية فتحن سبعو مسألات زعمو أكالات حبرتسبنا أبزنا دك أنستيو أبزو بمتكل أمنتن بتقبل تواسعتن بمخان رأي كرلاغت زخر أما ودعتا بزعبات أمزي كي تذكرك حلف زلو هذا بإرترا دحرنا تنت زقوانا فوزلو ناهل كأتن تفقاتن تريو وترو زساقين نازلو حقي كساب حجي إرتراويان أحتنا نحواتنا بفلاي من سياتنا أب بعزو سدت أب سهارة سودان قبطية من جيبوتي إثيوبيا وزت أب زقرب أوانول تدقاقي مكرز أنها أب ليبيا كاب حسو متهلال واسزن خلحلو أب بحر طريقهم قلب عسى مخانهم زحزن ترايزت فونس متعائل هزبنان هاقرنان نطلقاتن برساتن تساتحو كمزلو زحبر كنتات أقرم كمزيز أمسالة كنتاتن بدهوتاتن جينا ودباوي تسبي بنتن كل شنخاوي أننتن كالي بحوار كي يسرح كابزي أكالبونا زلو نخند حنزبك عنا ناي حبار استراتيجيك أسا أميتنا تنبقس زي ما قالنا أزيو زت حساس بنزحزن المداي سلازي كم تفوتوا كلاتنا يأكل نبلالنا يأكل كنبل كلنا كابزي نايت أثنا مخنيات زخونا محفى سرعات حقزتون نتبايو تكاوتات زي كونا
أبعنا نايز سرعات زي تقاليسنا كنتخلو زلنا ديمقراطياون فتحاون سرعات نعنا حدش مدرخ المفتار نقال سالنا نبل زملكتن كاب عميق بكاس نخن برابر زدول دول سلازي يأكل كفاية نمثل لاي كفاية من أصدق أنسيو مارجناليزيشن كفاية تاريخ لاي كل يوم كلنا دق أنسيو ربي أب جنة يغفرن كبرت أدينا أشياء اسمها ندرس ويغني لي تنيلكم سماعكم المجال ما زال مفتوحا يعني اوكي ممكن نسترفع عدة مرة واحدة عشان بعدين بالترتيب يعني أي واحد إذا عاوز يتكلم مثلا يدينا إشارة. والفرصة القادمة للأستاذ المناضل محمد علي الباب فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الإخوة والأخوات الحضور الكريم، السلام عليكم. وعليكم السلام. أولا نشكر الإخوة الذين نظموا هذه الأمسية التأبينية، لهم الشكر الجزيل، وأعتقد مبادرة جميلة ومبادرة طيبة. كما يقال في اللغة العربية: وراء كل عظيم امرأة. حقيقة الفقيدة الراحلة أم كرار أعتقد الفضل يرجع هي لما قدمه الشهيد القائد البطل حامد إدريس عواتي. هذا المثل حقيقة ينطبق على هذه المرأة العظيمة وزوجها العظيم مفجر الثورة الإريترية. حامد إدريس عواتي رحمه الله لو لم تكن أم كرار زوجته هل كان ممكن يفجر الثورة الإريترية؟ طبعا الواحد ما يغامر ويقول صح أو لا، ولكن فضل هذه المرأة على ما قدمه الشهيد القائد الميداني حامد إدريس عواتي يرجع لهذه المرأة. وبالتالي فعلا هذا المثل ينطبق كما قلت. فكون اليوم الناس تحتفل بتأبين هذه المرأة أنا أعتقد خطوة جميلة واعتراف بجميل دور المرأة في حياة البشرية، لأنه المرحومة والدة الدكتور كرار كانت هي السبب في أنه حامد إدريس عواتي ينبري ويطلق شرارة الثورة الأولى، بالرغم من المطاردة التي عانى منها مش من إثيوبيا، من شخص واحد كان ضابط في الشرطة الإريترية اللي هو عبد القادر، كان يطارده من مكان لمكان. ومطاردة عبد القادر كان لها الأثر الكبير في أنه حامد إدريس عواتي يتمرد على هذا النظام المستبد المستعمر قبل أن يكون الإثيوبيين، ولكن حتى الإريتريين اللي كانوا تابعين أو الحكومة كانت تابعة للنظام الإثيوبي. فالحديث عن عظمة المرأة في حياتنا اليومية بطبيعة الحال لها دورها في بناء شخصية، في بناء دفع الرجل
لأن يقوم بعمل حقيقة يعني تؤكد أن المرأة فعلا لها دور عظيم فيما يقوم به زوجها أو أخاها أو ابنها. فبالتالي يعني قدر ما نتكلم عن المرحومة ودورها وأفضالها على الحركة الوطنية، هذا يؤكد على أنه هي نصف المجتمع. المرأة هي نصف المجتمع، وبالتالي يعني قدر ما نحاول أن نجد كلمات نعبر بها لشكر هذه المرأة ودورها في الحركة الوطنية، أعتقد لن فيها قدرها. رحم الله المرحومة والدة الدكتور كرار بقدر ما قدمت لوطنها ولشعبها، ورحمها الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.